Islam D Productions. Music with a heartbeat. Please subscribe and share with your friends to get the latest beats on YouTube. بعد الاستعمارة نورانا الأحرار، كبرنا نحكيو كل عن صار. Algérien هاي ساكنة في قلبي، Algérien yeah. Soldat Boy كان 37 سقراط خويا yeah. كاكاوينا الام présente كان مسارجي. انا شعبية جزائرية ونرفد القلم برب الامور، راح نهضر في قلبي كاين الالم. جدودنا اللي ضحاوا كبحوا الاستعمار، اللي كافحوا ليل ونهار باش نخرجوا من الظلام، اللي ماتوا عاجل البلاد كانت عندهم فكرة وحده، تحرير الجزائر وخدموها بيد وحده، دافعوا على حقوقهم بالقانون تاع القران، بلغه الاسلام حب الوطن من الايمان. الجزائر صحيبي ما كاش اختلاف، لو كانت تتعدد اللهجات عقلية واحدة للممات. التوارق وقفه صلبه واحدة ضد الاستعمار الفرنسي والايطالي في التصيلي والهجارة. جوزت القبايلية معركة بعد أخرى، مزاب وزيد العربية قالت كلمة ولا طلع النجمة والهلال، خلي العالم يعيش يشوف الجزائري راجل بحال يجيب حقه ماهوش مكفوفة. جزائري جزائري Algérie جزائري جزائري Algérie جزائري Les Algériens عقلية ابن باديس، لغتي عربي فاصح، نحب ننصح بكلامي، نحب نصارح، نوصل الرسالة بلي ما كاش اختلاف. نلقى عقلية بين المهيدي والحداث، من الشمال للجنوب، من الشرق حتى للغرب، كتب لي قالوا شاوية قبايلي ولا عرب، يا ولاد نجمة ولا هلال، كلنا اسم الحرية بدماء الشهداء. صحيح سقراط الجزائري 100% ديما داير دم سخون، ما يحبش يتحقر ولا يعيش مظلوم. الشعب راه واقف كبير ولا صغير، وقت يهتف يقول viva l'Algérie. شعب صح قصة ومازال ديما صحيح، بكل الاجيال يكتب يا تاريخ. 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie. Islam D Productions. جزائري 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 جزائري. بلغتي عربي فاصح نحب ننصح. Algérien Soldat Boy كان MAM سقراط كاكاوينا ولاد غردايع 47 كلامي مشارجي 2011 ياه ها ولاد مرماد ولاد بن سمارة.